السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معايا النهاردة ان شاء الله طريقة تفصيل الطقم الصورة اللي قدامكم دي. معايا مترين من القماش في عرض 150. التفصيلة دي هتبقى 7 من الامام بشريط ابيض ونص الكم ابيض زي في الصورة كده. مترين من القماش زي ما قلت لكم. هتلبس التفصيلة دي تلبس 15 سنة لبنوتات يعني. بطبق المترين، يعني الحرف اللي ناحية الكاميرا اللي باين معاكم ده اتجاه البرسل اللي بناخد منه المقاس، يعني الطول بتاع القماش بيبقى من عند البرسل، بتقيسي الطول من البرسل. انا طبقت الحرف بتاع البرسل على 4 طبقات المترين، يعني عطيني 50 سنتي في 4 طبقات. دي الواجهة مقفولة وواجهتين مفتوحين، والاربع اتجاهات من ناحيتي انا دي على المقفول. التفصيلة دي انا كنت بعد ما علمت بالطباشير وكنت بقص ورجعت تاني دورت القماشة، يعني انتوا لو تلاحظوا هتلاقوا فيها علامات بالطباشير. رجعت تاني علشان ممكن حد يستفيد منها بأي حاجة، فصورتها، فخليت الطباشير اللي كنت معلماها في التطبيق من النص من جوه. وهعمل معاكم كده ممكن حد يستفيد من التفصيلة. هنا بنطبق زي ما قلت لكم القماشة على 4 طبقات بنقيس. انا كنت هنا بتأكد من المقاس، لقيته على 50 سنتي. القماشة كلها متطبقة على 4 طبقات عطياني 50. بعلم على 33 سنتي. احنا طبعا عرض الظهر هنا انا عاملاه اكبر من المقاس. عرض الظهر بيبقى 20، بيبقى 18، بيبقى 22. فده على 33 لان التفصيلة هيبقى الكتف ساقط من عند منتصف الذراع. قست 7 سنتي دوران الرقبة، بعدين نزلت 25 للسبعة بتاعت الرقبة. دخلت 2 سنتي زي ما انتوا شايفين بعد السبعة، يعني كده حردة الرقبة عطياني 9 سنتي. وكملت 25 سنتي وصلت بيهم للسبعة بتاعت الصدر. 2 سنتي بننزلهم ميول من عند الكتف، يبقى كده 33 سنتي زي ما انتوا شايفين. عملت من عند حردة الكتف 2 سنتي ورايح لحردة الرقبة على ما فيش 33 سنتي. بننزل من عند الكتف من فوق كده على 24 سنتي او 23 سنتي، وعملت علامة. دول هيبقوا اللي هو منتصف الذراع. الدوران اللي هو بنسميه دوران الإبط، بس هنا هيبقى مش الإبط بقى، ده تحت يعني منتصف الذراع كده. الكم هيبقى ساقط او الكتف. نزلت 25 سنتي من عند الرقبة من فوق لعند الصدر، واخدت 29 سنتي اللي هو بنسميه ربع دوران الصدر. ربع دوران الصدر دخلت 29 سنتي وعملت علامة زي ما انتوا شايفين. كده الشريطة اللي هي اللي رايحة عند حردة الكم طبعا اطول لانها على 33. بتعمل معايا زاوية مثلث بنعملها بدورانة خفيفة عشان تعمل لي حردة الإبط او الرسمة واحنا بنقص للعباية. بناخد من عند الحرف ده واحنا نازلين لنهاية القماش، نهاية الطول اللي احنا محتاجينه. كده وصلتها ببعضها وبنعملها دورانة خفيفة، وبنعمل لنهاية الطول اللي انتوا محتاجينه. انا هنا بعمل لنهاية الطول اللي هو 150 سنتي. بس لما بتيجي تقص بتلاقي في الحرف من تحت من الطول، لما بتيجي تعمل المسطرة وانت رايحة للحرف بيبقى فيه زاوية كده في لبس العبايات او الجلباب. التفصيلة من عند تقفيل الخياطة من الجناب بتبقى حادفة شوية، يعني عاملة معاكي زاويتين كده من الحرف من تحت عند الرجلين من الجناب، بيبقى اطول شوية من ورا وقدام. كده بنعمل قصة حردة الرقبة، وبناخد الميول بتاع الكتف اللي هو 2 سنتي. بعد ما بفصل الخلف بنرجع نقص الرسمة بتاعت الجزء بتاع الصدر اللي هو الأمام
عشان الامام هيبقى فيه 7 زي ما انا معلمة معاكم كده على 25 سنتي. قصة الرقبة اللي هي ال7 دي، هي ممكن ناس تعرف تظبطها في التقفيل، هيبقى داخل فيها شريط ابيض، وممكن تبقى متعبة مع ناس تانية بالنسبة للمبتدئين. هي بصراحة يعني وانا بقفلها كانت متعبة شوية. انا هنا اخدت ال2 سنتي اللي انا زودتهم عشان لازم يبقى ال2 سنتي دول الامام زي الخلف، لان الشريط هيتركب دوران على الرقبة كلها، فانا نسيت اقصهم ال2 سنتي اللي كانوا في الخلف، قصتهم لوحدهم. زي ما انتوا شايفين كده الامام هيبقى ب7، بس قصة الصدر ال7 دي مش عارفة، يعني ممكن تبقى متعبة مع ناس مبتدئين، يعني لان هي في تقفيل ال7 كانت صعبة شوية. ففي طريقة تانية هبقى انزلها لكم لتقفيل ال7 بتاعة الرقبة، اسهل من الطريقة اللي انا عملتها دي. هنا انا بعمل الكم زي ما قلت لكم على 24 سنتي. هنعمل الكم هيبقى موصول فيه قطعة بيضة. القطعة البيضة دي انا هعمل هيبقى فيها كشكشة، وهتبقى فيها اسورة زي ما انتوا شايفين كده، هتتوصل في الكم وهيبقى فيها اسورة بزرار. يعني دوران الكم بتاع الاسود، هنا انا بقيس الاسورة عطياني 13 سنتي، مطبقة على 4 طبقات في الارتفاع 10 سنتي. دي بالنسبة للاسورة. القطعة اللي هي العريضة دي هما انا عاملاهم 2، دي عطياني 29 سنتي في الطول. هو طبعا على حسب الطول الزراعي، يعني الطول 26 في 29 الحتة المربعة البيضة هي مطبقة على 2، وده بيرجع على حسب الزراعة. طبعا انت ما بتقصيش على طول الزراعة، يعني طول الزراعة لو هو 60 سنتي ما هتقسميش ال60 على ال30، لا بتزودي في كل قطعة بدل متقسمة بتزودي 2 سنتي في كل قطعة، بتعملي حساب الخياطة توصيل القطعتين في بعض بيعجز معاكي في الطول. ده الشريط بنعمله 3 سنتي، عرضه 3 سنتي. الطول بقى بتقص بزيادة لان انت هتحتاجيه يعني ممكن متر، متر ونص، على حسب دورانة الرقبة وانت بتقفلي. ممكن انت بعد ما تقفلي الكتفين بتقيسي دورانة الرقبة وتشوفي انت محتاجة قد ايه بتقصي، بس برضو بتزودي عنها لان بتعجز معاكي في التقفيل. هنا اول حاجة احنا بنعملها بنركب الامام على الخلف اللي هما القطعتين بتوع العباية، بركب الاكتاف وبعدين بسرفلها علشان انا هركب دورانة الرقبة، جايبة دورانة الرقبة الخلف بالامام اللي هي ال7 من قدام. بعد ما بركب الاكتاف كده بقفلها، هوريلكم هنعمل الشريط. انا طبعا عملت الشريط الابيض 3 سنتي زي ما انتوا شايفينه، عرضه 3 سنتي والطول بزيادة. في شريط اسود تاني انا قصيته برضو، الشريط الاسود ده عرضه 6 سنتي. العرض 6 سنتي، معلش عشان انا ما كملتش. العرض 6 سنتي وهو متطبق على 2، يعني مفرود بيعطيكي 12 سنتي. حابين يبقى 10 سنتي، 10 سنتي برضو مهوش وحش، على حسب العرض اللي انت محتاجاه. يعني ممكن تعملي الشريط على 10 سنتي وبيتطبق بيعطيكي 5 سنتي عرض، وتحط عليه اللي هو ال3 سنتي الابيض. لما بتطبقي الابيض بيعطيكي 1.5 سنتي، ال3 سنتي بتطبقيهم على 2 هيعطيكي 1.5 سنتي. بيتعمل يعني شكل حلية كده او رسمة بتدي شكل للتفصيل. بنحط الحرفين على بعض. انا طبقت الاسود، خلينا هنقول على 10 سنتي الاسود طبقناه عطيني 5 سنتي، والابيض 3 سنتي طبقته عطيني 1.5 سنتي. اتحطوا الحرفين مع بعض وبثبتهم الاتنين مع بعض، وانا شادة الشريط تحت وفوق. بعد ما بنثبتهم
بفردهم بالمكوة، علشان لو ما اتفردتش بالمكوة قبل التقفيل هتلاقيها مموجة معاكي في التفصيل او في التركيب، لكن لما بتتفرد هتتركب مفرودة تبقى حلوة معاكي وتسهل عليكي الشكل. بعد الكوي تلاقيها هي مفرودة. هنا انا سرفلت الكتفين، بنعلم النص بتاع دوران الرقبة من عند المنتصف كده بتاع الخلف، وبعمل علامة. هنا انا بتأكد من المقاس اول قبل ما بركب، يعني طبقت ده على 2 وطبقت حردة الرقبة دورانة الرقبة على 2 وقستها، وبخلي الشريط ازيد كمان من المقاس، لان هي لو في زيادة بنقصها بعدين. لما يكون في زيادة احسن ما تعملي وصلة في الشريط. هنا طبقتها على 2 زي ما قلتلكوا كده، وبنعمل علامة صغيرة. وحردة الرقبة من الخلف بطبقها على 2 وبعمل علامة في النص. وزي ما انتم متعودين معانا بنبدأ بالعلامات بنحطها على بعضها، وبنبدأ تقفيل الدوران. بنحط الجنب اللي فيه الحرفين الابيض اللي هو بنسميه الوش كده على الوش بتاع التفصيل، يبقى الشريط الابيض كده هو وشه لوش التفصيلة بتاعتنا. وبعدين نبدأ دوران ونروح للسبعة من قدام في التقفيل. هو في الفيديو ده يعني انا مركزة بس معاكم في حردة الرقبة، ولكن ما عملتش الكم للاسورة للنهاية، لان انا وانا بقفل صاحبة التفصيلة جاتلي فاختصرت في الوقت، علشان كانت معايا وبتكلمني وعايزة تقيس وكده، فما كملتش تصوير. لكن صورت لكم التفصيلة في نهاية الفيديو بعد ما خلصتها. لكن انا معاكم دلوقتي هنعمل الحردة بتاعت السبعة. انا نزلت كده من عند النص من الخلف، ونزلت للحرف من الامام بتاع حردة الرقبة. برجع اجيب النص التاني من الخلف واجي لحردة الرقبة، بننزل عند حردة الرقبة من الامام، وبعدين بنحط الحرفين على بعض. هوريلكم هنعملهم ازاي. في تفصيلة بتبقى حردة الرقبة اللي انا قلت لكم هبقى انزلها لكم تاني، بتتعمل بنشق زي شقة الجيب. يعني انتوا لو تعرفوا الرسمة بتاعة الجيب بيبقى فيها شق كده وبيطلع منها مثلث بتطبقيه، دي بتتعمل في الرسمة من البداية. دي طريقة تانية هبقى اوريها لكم، علشان لو دي متعبة معاكم شوية ممكن انتوا تعملوها. لو ظبطت معاكم الطريقة اللي انا عاملاها دي تمام، ما ظبطتش في طريقة تانية هعملها لكم ان شاء الله. بعد ما نزلت بالحرفين كده لعند السبعة من تحت، بنحط الحرفين على بعض وبنخيطهم بميول كده عشان يعمل لنا رسمة السبعة. بس هي الكاميرا جت بعيدة عني وانا بشور فما هيش واضحة قوي، بس هوريها لكم تاني. هنا انا طبقتها على 2 اهي، بسويها او افردها والحرفين على بعض. دول الحرفين اللي نازلين عند السبعة من قدام. بنعمل علامة زي ما انتوا شايفين كده بميول، وندوس عليها بالخيط عشان لما تعدلي الشريطين دول او حردة الرقبة تلاقيها جايلك 7 اهي. انا جيت على ما فيش من تحت، والزيادات دي بنقصها ونسرفل. بتعمل لك ال7 اللي انتوا شايفينها دي. في زيادات في القماش اهي بنقصها وبنسرفلها. بيفضل معايا زاوية رفيعة كده اللي هي بتاعة ال7،
ديت انا سايباها مفتوحة، بعمل لها شقة صغيرة، وبعمل بخليها تبقى اللي جوه بتعمل لسان صغير زي ما قلت لكم كده، الشق بتاع السوست او الجيب. فهي بس انا عاملاها مش عرض كبير، لا ده هي سنة صغيرة، هتشوفوني وانا بعدلها اهي، بعدلها بالقصافة بخليها لجوه، وبعدين بدوس عليها بالمقلوب من ورا، يعني من الخلف من جوه اهي. انا عدلتها اللسان اللي هو الصغير اللي انا بقول لكم عليه ده، دوست عليه، وبعدين بسرفله او اقصه عشان تظبط معايا الزاوية بتاعت السبعة. هي لما تتكوي بتلاقوها شكلها حلو مظبوطة يعني ان شاء الله. اهي دي شكل السبعة زي ما انتوا شايفين. بعدين الزيادات دي بنقصها على السرفلة عشان ما تنسلش. هنا بندوس تاني عادة على الحرف الاسود، يعني لو انتوا حابين تكووها اول تكووها مظبوطة معاكم وانتوا بتدوسوا عليها كده. ده تثبيت لحردة الرقبة السبعة اللي احنا عاملينها من تحت، لازم تدوسي عليها دوران علشان تبقى ثابتة معاكي. يعني انا بدوس عليها اهو باكد، ده عشان ما تنتش او تنسل تاني، بس بعد ما سرفلتها طبعا. بندور عليها كده بدورانة الرقبة كلها. انا بدوس على حرف الاسود اللي هو من عند بداية الابيض او نهاية الاسود. دي كده خلاص بنمشي عليها المكوة. لو حردة الرقبة كده معاكوا هتبقى واسعة في الشكل، مش هيتلبس تحتها شميز ابيض ولا حاجة، ممكن تخلوا ال25 سنتي اللي انا نزلتهم تخليهم 22 سنتي بس. لكن لو هيتلبس تحتها شميز فالحردة اللي هي ال25 حلو. ده كده شريط اسود انا عاملاها على 12 سنتي متطبق على 2، عطيني 6 سنتي. ده هيتركب على حرف الكم، على حرف الكم اللي هو احنا عاملين الكتف ساقط. الشريط اللي انا مركباه ده عملته على طبقتين وبركبه من هنا من عند حرف الكم، وبعد كده بجيب الشريط الابيض يعني باقي الكم بكشكشه يبقى على نفس المقاس، وبعدين بنقفلهم مع بعض ونركب فيهم الاسورة. انا عاملة كام فيديو لطريقة الاساور. ده كده الدوران بتظبطي المقاس بقى بتكشكشيه، انا عاملاه على 29. هنا بتكشكشيه بقى وتركبيه عليه. هوريلكوا شكل التفصيلة لان معلش هي صاحبة التفصيلة جاتلي فاختصرت في الفيديو. هوريلكوا نهاية الشغل بتاعي. دي كده صورة التفصيلة بعد التشطيب. يا رب تكونوا استفدتم بأي حاجة، وإن شاء الله معانا فيديوهات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله.